خدامه في شركة ديال ال câblage. شركة ال câblage، مزيان. عرفتي في كازانيكا فاش قال لي غتمشي للسويد غتمشي، ولدتي مع الولاد؟ لا، ما عنديش ولاد. فنلنديا ولدتي معاها؟ لا، ما واش عنديش ولاد. صوبي وراق. صيبات فيه لا صلاة لا بليه، لا يكون بليه يكون يصلي يصلي عايز يسكنك راسك. انا راه قلتها لك. يجيب لك القضية ويعاود لا، راسك، يعني ما خصك بغيتي لا انت اخلاق، ما بغيتي لا صلاة لا ايمان لا دين لا لا. حياة ديال الدولة. حاضر. ايمان، فتحي الكاميرا ديالك، ديك الثقبه الفوقانيه مسحيها، دوزي عليها. ها هي. هاكاك، اسمك لا؟ سميتي ايمان. ايمان. اه. ايمان، شحال في عمرك؟ ايمان، ديك التلفازه اللي شاعلها في المية، واش كنسمعك انت ولا نسمع الاخبار؟ في عمري 20 عام. التلفازه اللي تلقاها في الدار. ماشي انا اللي طلقاها، طلقاها بنت خالتي، داكشي علاش. لا، قول زعما طلق شوية باش نسمعك، ما تنسمعك. اه واخا. صح مواليد. ولا قول لها سيري لداركم، ولا سيري لداركم، ولا سيري لداركم. تولت عندنا 51 عائلة. سيري لداركم ولا تمشي لدارهم. صافي. ما عياش، واش ما عياش؟ لا تبقى لكم تما تاكل كاسكروت، تتغدى، تفطر، تتعشى، قول لها تمشي لدارهم. ويه، صافي. انت ما يتعب او نتوما مالكم لصقات؟ مالكم نتوما؟ مالكم هاد العائلة لصقات؟ ما كتجيو تلصقوا العباد الله في الديور، مالكم؟ ما عندكم ديور ولا؟ صافي، نهار الله يرحمني صافي. يلا دوك او كيجي يتغدى لك ويفطر ويتعشى ويبقى يدير فيك ها لا وقيلا غنمشي وعاد وسي الله يسهل عليك، عاود يمشي يتكا ثاني، يحط ثاني في خاضو ويحط الشحومات واللحومات ديالو ويجلس ثاني. الغدي تاني خصك تفكر لي، خصو يفطر ويتغدى ويتعشى. صاحبي قصد صاحبي دارك اصاحبي، راه الناس مهلوكين، راه كاينه الازمة. قولي لي يا اختي، شحال في عمرك؟ في عمري 21 عام. 21 عام. قلتي السمية ايمان؟ سميتي ايمان، اه. ايمان، 21 عام. فين ساكنة ايمان؟ ساكنة في سيدي سليمان. سيدي سليمان الغرب؟ اه. سيدي سليمان. وشنو تديري في الحياة ايمان؟ خدامه في شركة ديال ال câblage. شركة ال câblage، مزيان. انت مزوجه؟ لا. عمرك ما تزوجتي؟ لا، عمري ما تزوجت. واخا، و ياك ما مبليه شوية؟ لا، ما مبليه، ما تندير حتى شي حاجه، الحمد لله. zéro بليه. كتصلي؟ الصلاة ديالك كتصليها؟ الحمد لله، ضروري. الحمد لله. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ تكون في عمره 30 بحال هكا. خصو ضروري يكون عنده 30؟ لا، ماشي ضروري، 27، 28، 30، المهم من 28 للفوق. من 28 ل 30. وكيفاش بغيتي المواصفات ديالو جسمانيا؟ يكون خدام، مهم. جسمانيا. الخدمة ضروري. جسمانيا. يكون طويل. اها. صافي، هادشي اللي كيكون طويل وزويون، المهم. غير طويل وزويون، وراه قلتي كلشي. صافي. طويل وزويون، اييه. وكيفاش بغيتيه في الاخلاق ديالو؟ يكون كيصلي، تقي الله. اها. داخل في راسو. صافي، ما عندكش شي شروط مهمة تقوليها دابا قبل ما نطلعوا هذا السيد؟ لا، ما عندي حتى شي حاجه. واخا، معنا ايمان، 21 عام، ساكنة في سيدي سليمان، كتخدم في شركة ال câblage وما عمرها ما تزوجات. انت عزبه، ياك؟ اه. ما عمرها ما تزوجات وهي عزبه، باغا شي ولد الناس ما بين 28 عام و 30 عام. عام ما تبقايش تدخلي وتخرجي، راه ما كاينش اللي كيكرهني قدك الدخول والخروج. بقي جالسة معانا. راه شتي كنقول لك، ديري يديك هكا وربعيهم وخليك ارتاحي. جي نشوف السيد هذا مهتم، نشوف هاد السي المهدي. تفضل اخويا اسامه. السلام عليكم. السلام عليكم، كي داير؟ خويا، دير الكاميرا ديالك. مرحبا. صيفطتي كاميرا؟ كتعشى؟ ضروري. بصحة وراحة، بصحة. الله يحفظك. انت شحال الضو ديال الدولة ومسح الكاميرا عندك مضبه. قول لي اخويا، مهتم بهاد السيده؟ مهتم بها اخويا. مسح الكاميرا مزيان، مسح الكاميرا، دير شي زويف ومسحها مزيان. اسمح لي بلاتي. دابا خصوصا ملي كتكون كتاكل شي ماكله ميدمه وكتشد التليفون كتاكل لا، لا. كتفرج، ياك؟ ها؟ انت كتخشي في وجهك وكتفرج. لا لا سي فراي، انت راك عزيز علينا اخويا فراي. الله يحفظك، ومسح الكاميرا مزيان، ما باقي مضبصه. بلاتي اسمح لي. اش معنا زيت؟ تاكل فريز؟ لا لا، تناكل قيمرون. يا سلام، قيمرون باش la sauce ولا؟ نعم، la sauce tomate. مزيان مزيان، بقيله. تجعل بقينا اخي. بصحه. قول لي اخويا، شو اسمك لا؟ سميتي مهدي. المهدي، شحال في عمرك؟ 36 سنه. مهدي 36 سنه، فين ساكن اخويا المهدي؟ ستوكهولم، السويد. ستوكهولم، سويد. ستوكهولم، ستوكهولم. ما كنعرفش نقول ستوك. ستوكهولم. ستوكهولم، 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 ولكن هي كتكتب ستوكهولم. لا لا، ستوكهولم. كتكتب نيت هكا ستوكهولم. اه. واش هي العاصمه؟ اه. ستوكهولم، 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 واخا. السويد، مهدي 36 عام، السويد. فرشي في كازاني قال فاش قال لي غتمشي للسويد، غتمشي، قال لي عادي غتمشي للسويد غتلقى شي بيضات. اه، اسمع، والله تعرف اش كتقولها والله. قال لي صاحبو، قال لي صاحبنا غيخلي بوكاس هنا في كازاني. واخا، قول لي اخويا، شنو تدير في العمل؟ خدام اخويا. خدام فاش؟ خدام في lager، يعني تنسوق الكلاك في شركه. اه، الكلارك، مزيان. وما عمرك ما تزوجتي؟ مزوج جوج مرات. شحال؟ جوج مرات. حلف بالله؟ والله. فين، في السويد؟ آه. اخنا سويديه ولا؟ لا، فنلنديه ومغربيه. فنلنديه ومغربيه، شكون هي اللي سبقتي الاولى؟ فنلنديه. فنلنديه، شحال بقيتي معاها؟ 6 سنين. سنين. يا ربي الله. ولدتي مع الاولاد؟ لا، ما عنديش ولاد. فنلنديه ولدتي معاها؟ لا، ما واش عنديش ولاد. تصوب لي اوراق. صيبات لك الوراق، مزيان. وملي صيباتو لك داركم؟ لا لا، هي اللي حنا ما تفاهمناش الصراحه. ما تفاهمتوش، لا دارت الوراق عاد ما تفاهمتوش. والثانيه؟ آه. مغربيه. مغربيه في السويد. اه. شحال بقيتي معاها؟ عام. اه، درتي معاها زواج المتعه؟ خلينا عليك اصاحبي. بطوله، غادي نشدك غندقدق لك الطاسيله ديالك. هبط مره بس هنايا برك تضحك على عباد الله. الاولى درت لك الاوراق، والثانيه بارك تخربق عليها تما جالس عام حتى هي شبعتي منها ولحتيها، وهذه الثالثه اش بغيت دير لها؟ اش بغيت دير؟ بغيت تصيفطها للسبيطار؟ اختي، عاودي النداء ديالك، السميه ديالك. سميتي ايمان، في عمري 21 عام، ساكنه في سيدي سليمان وخدامه في شركه ديال ال câblage، وبغيت شي واحد يكون في عمره 28 ل 30، من 28 للفوق. من 28 للفوق، شكون اللي عنده من 28 للفوق وباغي يتزوج بالمعقول؟ كريم. ماشي مغربي، ما يكونش عايش في المغرب. دابا انت وليتي كتقري في حوايج اخرين ثاني. تمام خويا، مهتم بهاد السيده؟ مهتم ان شاء الله سي فقيه. دير اخر الكاميرا ديالك حمادي. Je suis dans la voiture, c'est pas grave. C'est pas grave، ما ديرش على ceinture. Non. La ceinture درقه. السلام عليكم سي فقيه. السلام عليكم خويا، بخير؟ ما عمرك طلعتي معايا؟ لا لا، اول مره سي فقيه. هاكا، حاول تدرق الصمته، دابا الصمته درقها تكا. غادي. لا، هكاك صافي. OK. قول لي اخويا، لا هزي هذيك الصمته، ما خصهاش تبان، درقها براسك هكاك، تكا على الباب، صافي مخير. قول لي اخويا، اسمك الله؟ كريم سي فقيه. كريم، شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ ان شاء الله يبقى لي 4 ايام ديال 28. 28، وفين ساكن؟ دابا حاليا؟ اه. يعني في فرنسا. فرنسا، اش بلاصه فرنسا؟ 80 Amiens. فين جات هادشي؟ ما نعرفش ديك الارقام. في الوسط ديال ليل وباريس. ليل وباري، مزيان. وشنو تدير في الحياه؟ عندي المحل ديال التجاره سي فقيه. محل التجاره، مزيان. منين في البلاد انت؟ انا ريفي، انا من ناظور. ناظور، مرحبا خويا، تحيه للناس ديال ناظور. بليه ما مبليش؟ لا لا لا، استغفر الله. كتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري. تفضل هضر مع السيده. السلام عليكم. وعليكم السلام، كي داير؟ لاباس عليك؟ مزيان. لاباس الحمد لله، بارك الحمد الله. لله، ربي يخليك، وانت مزيان؟ الحمد لله. بس ما شحال عندك من عام ايمان؟ 21. تبارك الله. شنو هما الشروط ديالك ايمان؟ المهم تكون تسكنني بوحدي. عبدي لا الخير. حاجة باينه. زيد. كيفاش تسكنني بوحدي؟ ما نعرف. هذاك لا، ماشي مع دار. لا لا، هانية هانية، كل واحد عنده دارو الحمد لله. ايوا هكا. تسكنني بوحدي واللي موفي. وزيد هذا 20 هذه. زيدي يلا زيدي، من غير السكنة بوحدك زيدي شنو اخر؟ صافي، ما باغا والو انا من غير هادشي صافي. اللي باغا تسكني عا بوحدك، هذا هو الشرط ديالك. صافي. والراجل شنو خاص، شنو الشروط اللي باغا فيه؟ كيف حالها زعما؟ ما بقيتي باغا فيه لا صلاة لا بليه لا يكون بلي يكون يصلي يصلي عايز يسكنك راسك. انا قلتها لك. يجيب لك القضية ويعاود لا، ما راسك، يعني ما بغيتي لا قلتش اخلاق، ما بغيتي لا صلاة لا ايمان لا دين لا لا. حياة. حاجة باينه، ورا حاجة باينة هادي. اشنو؟ خصو يكون كيصلي ومؤدب وداخل سوق راسو. نعم. راه باينه. هادشي اللي كاين. واخا خويا دير ليها abonner في ال compte ديالها، ديري لي تاتي abonner، دير لها abonner. إيه، انا ما عرفتش الشروط، مع الشروط ديالي انا ما نقولهمش. اي صح. الله يهديك يا سيدي. الله امين، الله يهديني فعلا. هضر مع قول الشروط ديالك. وين الشروط ديالك؟ انا عندي واحد الشرط. يا ربي تسمعنا على خير. واحد. الحجاب، انا احنا خصنا الحجاب السيدي. وضروري على ما ماشي مشكل، من حقك. على ما لا هي الخطر، راه خصها ضروري دير الحجاب، راه تزوجات باغا خصها دير الحجاب. هذاك الشيء اللي عندي باش شي حاجة اخرى ما عنديش مشكل. انت ضروري المرة دير الحجاب. هذا احنا والديا هكاك كبرنا، فهمتي؟ الصلاة العبادة الحمد لله. قابله هذا الشرط ولا ما قابلاش؟ قابلاه عادي. أيوا، من حقه. مش من حقه. هو شوف دير لها abonner، تواصلوا، ديري لي تاتي abonner، abonner معاه، ابونيتو معاه. واخا. abonner لا. الله يسخر الامور. صلاة سلام على رسول الله الى جاي يا سيدنا محمد، الله معاه جلالي يا.